واستقم كما أمرت. صل عليه السلام. ولا تتبع أهواءهم يا رسول الله. الله أكبر. وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب. الله صل عليه. وأمرت لأعدل بينكم فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم. صل عليه. يكرمك. الله يا أستاذ. عليك يا حاج السيد. اللهم اشرح صدرك. صدق الله وجبان. الله يا قرآن. نعم الله الجنة. وأمرت لأعدل بينكم السلام. الله ربنا وربكم الله ربنا وربكم قدرتك يا رب. لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. جواد الكبير. الله الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
أستاذ. اللهم صل على النبي. روضة من رياض الجنة. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب. الله أكبر يا حاج سيد. بسم الله ما شاء الله. لا قوة إلا بالله. وأمرت لأعدل بينكم عليه الصلاة والسلام. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم. اللهم صل عليه. الله عليك وسلم يا سيدي يا رسول الله. عليك يا أشرف الخلق يا سيدي يا رسول الله. عليك يا حاج السيد. الله أكبر. بسم الله ما شاء الله. الله أكبر. نعم يا عم نعم. الله ربنا وربكم هذا الكبير. لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. اللهم صل عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا أشرف الخلق. لا حجة بيننا وبينكم إن شاء الله يا حاج. الله يجمع بيننا. الله لا إله إلا الله. الله. الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. لا حجة بيننا وبينكم. الله يجمع بيننا وإليه المصير. الله أكبر ولله الحمد. الله يكرمك يا أستاذ. نعم يا عم نعم. الله يا سيدي. لا حول ولا بالله العظيم. الله يجمع بيننا وإليه المصير.